السلام عليكم. البارح عملت واحد الفيديو هنايا اللي كنشرحوا فيه بانه ما تحمقش راسك مع الناس ديال المطار، ما تضيعش الطيارة ديالك، لانه في الاخر الشركة راه هي رابحه رابحه. ولكن كاين واحد الطريقة اللي تقدر تعاود تطلب بها الفلوس ديالك اللي خلصتي في المطار في باب الاركاب. على هيدا ملي تقيس الحقيبة ديالك ويقول لك راه هي كبيره، عمل لها واحد الصوره، قول لهم اسمح لي غادي نعمل صوره للحقيبه ديالي او لا ال sac ولا اللي كان، وخلي عندك هذيك الصوره. ومن بعد كتمشي للموقع ديال Ryanair، كنهضر على Ryanair، غتمشي للموقع ديال Ryanair وغادي تتبع الخطوات اللي غادي نشرح لك دابا، وغادي تطالبهم بانهم يرجعوا لك الفلوس ديالك. تقدر تكتب باللغات ديال الجالية اللي عايش فيها، للاسف العربية ما كايناش. وهذه واحد النقطة اللي لربما خصنا نعملوا شي هاشتاغ ديال Ryanair بالعربيه، لان الاغلبية ديال ال clients ديالها دابا راه هما العرب وخصوصا المغاربه. على العموم، رجوعا ولا عوده للموضوع ديالنا، فغادي نوريكم كيفاش تقدر تطلب من Ryanair ترجع لك فلوسك الى كنتي كتعتقد او لا كتشوف بانهم في باب الاركاب غير يعني تعداو عليك ولا غير ظلموك وجعلوك تخلص الحقيبة سواء ديال 10 ديال الكيلو او لا ال sac ديال اليد. فشكرا بزاف على حسن المتابعه، وما تنساوش ال like اصاحبي، ال like ما كتخلصوا عليها حتى شي حاجه، يعني غير ال like الا عجبك الفيديو باش الناس اخرين يشوفوه، وتا انا طلع لي القناة فتا انا كنستافد. زعما ماشي راه كنقول لك الناس اخرين يشوفوه بحال اللي غيستافدوا يا اخرين، انا بيدي كنستافد وكنفرح وكنزيد نعمل هاد المواضيع من هذا النوع هذا، لان يكون المعنى بانها كتعجبكم اذا طلعت نسبه المشاهدة بطبيعة الحال. فيلا بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الفيديو وشكرا لكم. كيفاش تريكلامي Ryanair فلوسك؟ هي بحال réclamation ولكن طريقه باش كتقول Ryanair انا خلصت، وحتى الشركة عملت هاد اللعيبة هادي باش تزير حتى الناس اللي خدامين معاها بحال اللي قلت لكم. فغادي ندخل معكم هنايا للصفحه ونوريكم كيفاش. ما تنساوش ال like وال partage الا كنتي بقيتي حتى لهاد الدقيقة هذا، معناه بان الفيديوهات ديالي والقناة ديالي كتعجبك. اذا هذه هي الصفحه، ها هي. خصك تدخل بطبيعة الحال للصفحه ديالك مع Ryanair وكتجي لهنايا FAQ، يعني الاسئلة المتكرره. كتجي لهاد البلاصة كتسكي، كتجي لهنايا contact us، contáctanos ولا contact us، كتسكي هنايا كيدخلك لهاد الصفحة هادي. كتمشي لهاد البلاصة هادي queries feedback، كتسكي هنايا، هنا كيخرج لك queries feedback forms، كتكليكي هنايا. هنا كاين بزاف ديال الامور، ما experiencia ديالي، التجربة ديالي في المطار، المعلومات على ال bagages، experiencia التجربة ديالي في وسط الطياره. المهم راينا نعمل هادشي هذا باش نقولوا انت تريكلامي الحق ديالك، وفي نفس الوقت هي كتعرف ال staff ديالها واش كيخدم مزيان ولا لا، ولا كيوصلوا لهم هاد الرسائل هادي، وكيطلبوا منهم يكتبوا تقارير وبزاف ديال الامور. راه هادشي هذا عايشنا. المهم كتمشي لل refund issue هنايا، يعني التعويض، التعويض، بغيت التعويض، وغير تبع معايا ال refund issue، government tax seats payment in flight double payment. لا سمحوا لي، لا هذه ما غاديش نعاود، هذه ما غاديش نمسحها زعما. ها هي fees I was charged، يعني الفلوس اللي خلصت في المطار، fees I was charged. كتكليكي هنايا فين خلصتي هاد الفلوس هادو، airport fees خلصت في المطار، كتسكي هنايا شنو خلصتي، واش ال check-in، واش كنتي معطل وما عملتيش ال check-in، او لا ال maleta في الباب gate bag، يعني ال maleta ديال اليد، او لا ال maleta مسجله، يعني شنو غادي تطالب ولا شنو اللي باغي تريكلامي، واش خلصتي في ال check-in، خلصتي ال maleta ديال اليد gate bag في الباب ديال الاركاب، او لا ال maleta ديال التسجيل. انت غادي تعمل كي gate bag، يعني ال maleta ديال اليد. هنا كيخرجوا بطبيعة الحال ال booking اللي عندك معاهم انت، ال réservation. انا مثلا غادي نعمل هذه ملي كنت ماشي من مدريد لطنجه، كتسكي عليها كتدخلك نيشان لهاد البلاصة هادي. هنا انت كتكتب شنو اللي وقع، مثلا hello I was traveling. from Madrid to Tangier and they charged me for gate bag. تقدر تكتب اي لغة بغيتي. دابا هذا بالانجليزي، حنا مشينا معاه بالانجليزي لان الصفحة زين. مثلا 50 يوروز خلصوني هذا، وكتقول لهم مثلا my bag was good، حنا غنقولوا good، اما هي مثلا تهضر معاهم مزيان was within the limits، كانت في الحدود اللي خصها تكون. Please give me back my money، مثلا رجعوا لي الفلوس ديالي. دابا انت كتقول لي هنايا انت كتعمل réclamation، ماشي كتقول لهم راه شي واحد تخلص من ال bagage، وراه في نفس الوقت كتقول لهم شي واحد تخلص لي من ال bagage. وكتجي لهنايا وكتعمل recibo، الا كان عندك ال recibo اللي عطاوك كتعملو. اتفقنا؟ دابا تقول لي الا ما كانش، ما عطاونيش ال recibo اخي بقى لي، شنو غادي نعمل؟ غادي تجي لهنا ملي عاد تكمل الكتابة عاد they did، دابا هادشي هذا تعملو باي لغة بغيتي، they did not gave me the receipt، ما عطاونيش ال recibo، فهمت؟ ما عطاونيش ال recibo، خلصت وما عطاونيش ال recibo. انت بطبيعة الحال عندك في الكارطه راه تخلصوا مثلا، او لا كتقول cash، they charge me in cash. المهم داك الشيء باللغة ديالك. دابا انا كنهضر بالانجليزية حيت هنا، المهم بلا ما نبقى نشرح بزاف راه نتوما كتفهموني. هنا كتطلع اي ورقة بغيتي، مثلا هنا كتكليكي باش كتطلع اي ورقة بغيتي. مثلا عطاوك ال recibo كتطلع ال recibo، ما عطاوكش ال recibo كتمشي للبنكه وكتخرج، ولا في التليفون ديالك كتخرج داك ال screen ديالك انك خلصتي، عملتي تصويره لل maleta داخله في المقياس ديالها وهما تخلصوا منك زايد. كتجي هنا كتعمل browse file، كيكون عندك في l'ordinateur. مثلا ها هي كيف ما كتشوفوا عندي هنا Ryanair، كنكليكي عليها وها هي طلعت هنايا. نقدر نطلع هنايا، انا قلت لكم ال recibo اللي عطاوني نعملو تصويره ونطلعو ال reçu ديال البنكه بان خلصت وما عطاونيش ال reçu، ال reçu اللي عطاوه لي، تصويره ديال ال maleta، اي حاجة نتوما كتشوف هنا PDF، doc، JPG، PNG، يعني اي حاجة تقدر تطلع هنايا. وكتعمل submit، كتكليكي هنايا كتسردها. ديك الساعات هما كيعرفوا بانك خلصتي وما عطاوكش ال reçu، مثلا كيعرفوا بانك خلصتي وكيشوفوا ديك النهار هذاك واش فعلا شبروا داك الفلوس ولا لا. هيدا كيتكونترولاو لا الخدامة لا كان شي واحد ماشي مزيان. بطبيعة الحال حنايا كنعتقدوا بان كل شيء مزيان ان شاء الله وكل شيء كيعمل الخدمة ديالو كما ينبغي، ولكن هنا كطالب بحقك وكتجعل الشركة تعرف بانك راك خلصتي هاد الفلوس هادو. حتى هنا نكون وصلت لاخر ديال الفيديو ديالي. شكرا بزاف لحسن المتابعة كما دائما، والى فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.